كليفلاند سنة ولا ساعة. ينصحني واحد يقول لي دير حاجة في الاعلام نتاعنا. قلت له واش؟ قال لي السعوديين دايرين لا اله الا الله محمد رسول الله، والعراقيين دايرين الله اكبر. قال لي انت زيد لنا حاجة في الاعلام تاعنا. قلت له واش نزيد؟ قال زيد الله غالب.